بالنسبة للأخ ديالي يوسف مهري، هو فقط كاينين واحد بعض الصحفيين اللي تيبغيو يشوشوا على لا لاعبين ولا على فروق. ما تنعممش انايا، mais بعض الناس ما تيكونش عندهم دراية باشنو واقع، بحال انه سماو عليه انه راه هو جلس مع بعض الفروق وتي négocier معاهم ال contrat وهاجي الى اخره، ولكن هو ما كاين حتى شي حاجة من هذاك الشيء، لحقاش وهو فعلا عنده عروض، ولكن ما يمكنش يتجاوز الفريق ديالو اللي باقي مرتبط به بالعقد ويمشي هو ي négocier شي حاجة، حيت هو عنده contrat وغيحترمها. اما المسائل المادية اللي طلب بها فقط هذاك الشيء حقه طالب به عادي، باش ما يدخلش في الاقدميه، باش يصايبوا ليه امور، هادشي عادي. هو عنده العقد ديالو مازال في واحد 3 سنوات تيحترمو. الا كتب ليه الله شي حاجة وكان يمشي ليها، نتمنوا ليه كيف قلت ليه يخرج كبير من فريق حسنيه اكادير اللي تا هو فريق كبير وتيحترم. الا ما كتبش ليه هو راه في الفريق ديالو وعنده العقد ديالو راه غادي يحترمو.